tous et bienvenue pour un nouvel épisode de Total Botola. Aujourd'hui, nous parlons des équipes qui sont en bas du classement du championnat marocain, mais aussi du derby qui arrive à grands pas, qui est prévu pour ce week-end. Je suis en compagnie d'Ilyes Bouttahi. Bonjour Ilyes. Bonjour Oumaima. Ça va? Ça va, alhamdoulilah, et toi? Alhamdoulilah. Eh bien Ilyes, cette année comme les précédentes, 3 à 4 équipes luttent pour leur maintien, elles sont au coude à coude au classement. Cette année, il y a le Rkoz, le Shabab Atlas Khenefra, le Kakob de Marrakech, le MAT, et justement le RAC qui semble condamné. Le MAT, justement, a été touché dans son orgueil, et là, c'est un peu la surprise de la deuxième moitié de la Botola. Qu'est-ce que tu en penses? فكيف ما قلتي ففريق المغرب التطواني من بعد ما كان بدا بداية موسم وكان كيحقق نتائج سلبية، الآن كنشوفوا أنه كيفاش الفريق رجعت ليه الشخصية ديال الفريق القوي، الفريق اللي بدا كيعرف يتعامل مع المباريات، فخلال الخمسة المباريات الأخيرة كينتصر في 4 أو كيتعادل في مباراة واحدة أمام الوداد في الميدان ديالو. C'est très impressionnant. وي اكزاكتومون. نقدروا نقولوا ان الفريق عرف كيفاش يتعامل مع المباريات، الفريق عنده لاعبين كيتوفروا على خبره كياسين الصالحي، زهير نعيم والعديد من اللاعبين عرفوا كيفاش يعملوا مع المباريات، حققوا نتائج ايجابيه. والفريق موندياليست ماشي وفايت لي شامبيون دو ماروك. فوالا اكزاكتومون. كنشوفوا ان الفريق كيحاول وبدا انه كيتفادى السقوط للقسم الوطني الثاني، الفريق عرف كيفاش يعمل مباريات، الفريق نقدر نقول انا بالنسبه لي انا الا بقى مكمل بهذا المسار فالفريق ما غاديش نشوفوه في القسم الوطني الثاني. Mais il n'y a pas que le MAT en bas du classement, il y a les équipes que j'ai précédemment citées. شنو كيبان لك في هاد les équipes هادو خصوصا انهم مقبلين على des matchs importants et difficiles pour certains. ففريق الكوكب المراكشي ولا سريع واتزام وايضا فريق شباب اطلس خنيفره، هاد الفرق هادو بربعه كيحاولوا يحافظوا على المكانه ديالهم في القسم الوطني الاول. نقدروا نقولوا انا بنسبه اقل فريق راسينغ البيضاوي حط القدم وضع القدم الاولى ديالو في القسم الثاني، نظرا للنقاط اللي بينه وبين اقرب المطاردين وايضا المباريات اللي كنتعرضوا، في حين ان الفرق الاربعه الاخرى اللي ذكرنا عندهم مباريات صعيبه غيتلاقاو فيما بينهم، غادي يواجهوا الفرق اللي كتلعب على في كاتحاد طنجة على البطوله، وايضا الفرق اللي كتلعب على المراكز الثانيه والثالثه المؤهله لاحدى المسابقات الافريقيه. هذه كلها عوامل غتخلينا نشوفوا بطوله جميله حتى اخر دوره، هنا غيبقى الصراع بيناتهم. لكن بالنسبه لي كنقول ان كاين فرق بحال المغرب التطواني بدا الا بقى غادي في هذا الريتم وعرف كيفاش يتعامل مع المباريات الاخيره، نقدر نقول انه يقدر هو فريق الكوكب المراكشي يقدروا يتصوفوا ويبقى المنافسه تنحصر بين الشباب اطلس خنيفره وفريق سريع واتزام. وكان بان لو راك كونتاني ونسبيا الى جينا نشوفوا ففريق راسينغ البيضاوي كيحتل المركز الاخير بعيد على الاقرب المطاردين ديالو اللي هو شباب اطلس خنيفره، عنده مباريات صعيبه، لاعبين ما عندهمش ديك الخبره، شفناهم انه كيفاش كيتعاملوا رغم انه اليوم الاحد امام الدفاع حسن الجديدي شفناهم كيفاش تعادلوا في الميدان ديالهم، حاولوا زعما ينقضوا الماء الوجه، ولكن كتبقى المباريات ديالهم صعيبه بزاف باش يبقاو في القسم الوطني الاول. La grande affiche de la 25e journée de la Botola, c'est le derby de Casablanca. Et là encore, on retrouve des équipes au coude à coude. فالمباراة ديال الديربي كتبقى مباراة صراحة كبيرة، مباراة كتعرف حضور جماهيري كبير كيتبعوها الجميع عبر العالم. الآن هذا الموسم الفريقين بجوج كيتواجدوا في المركز الرابع والثالث بنفس النقاط، رغم ان فريق الرجاء عنده 2 مباريات مؤجلتين وفريق الوداد عنده مباراة مؤجلة. هنا نقدروا نقولوا ان المباراة تكون حماسية، مباراة الفريقين بجوج غيحاولوا ينتصروا لانهم بجوج غيحاولوا يلعبوا على احدى المراكز الاولى الثانيه ولا الثالثه على الاقل باش يشاركوا في المسابقات الافريقيه. Vu que Tanger va très certainement finir champion, je pense qu'ils peuvent toujours jouer sur la تقريبا نقدر نقول انا فريق اتحاد طنجة عنده فقط البطوله مركز، فريق الوداد والرجاء عنده كاس الكاف والوداد عنده تشامبيونز ليغ، يعني فريق اتحاد طنجة مركز فقط على البطوله. نقدر نقول ان فريق اتحاد طنجة بدا كيقترب من اللقب، في حين ان مباراه ديربي غادي نتفرجوا مباراه كبيره، غنعرفوا الحضور الجماهيري غيكون بيان سور كيف ما عهدنا وكنشوفوا في المباراه ديال الديربي. نتمناو ان تكون روح رياضيه في هذه المباراه سواء من الجماهير سواء من اللاعبين سواء من المسيرين. Les deux équipes restent aujourd'hui sur 2 victoires très significatives. Donc le Raja a vaincu Zanaco 2-0 en barrage de la Coupe de la CAF et le Wydad a pulvérisé l'OCK 5-2. On va d'abord revoir les buts de ce match et en discuter plus tard.
Ilyes, qu'est-ce que tu penses de cette victoire assez significative? ففريق الوداد حقق نتيجة كبيرة 5-2 أمام فريق أولمبيك خريبكا. شفنا المباراة ديال فريق الوداد كيفاش لعب المباراة، لاعبين بدات كترجع ديك الروح اللي كانت غابت في المباريات اللي من قبل، في حين ان فريق الرجاء ايضا كيرجع من انتصار مهم خارج الميدان ديالو في زامبيا امام زاناكو بجوج اصابات مقابل 0. هذا الشيء كامل غيخلينا نشوفوا مباراة حماسية، اللاعبين غتكون عندهم المورال بيان سور طالع، نتمناو يقدموا لنا مباراة كبيرة. نتمنى. و que le meilleur gagne bien sûr. Tout de suite, les tableaux de la 24e journée de la Botola. Lors de la 24e journée de la Botola, l'IRT a vaincu le CAC. Le KACM s'est incliné contre le FUS et le WAC a tout simplement pulvérisé l'OCK. Au classement, l'IRT reste leader avec 47 points, avec 6 longueurs d'avance sur son poursuivant direct, le USA. Le Raja, le Wydad, l'OCS et le FUS ont chacun 36 points, alors que le RAC reste lanterne rouge avec 14 unités. La 25e journée est rythmée par le derby casablancais qui se joue samedi à 16h. Le Raja reçoit le Wydad. Dimanche, ce sera au mat de se déplacer chez le RAC alors que l'IRT reçoit le FUS. C'est tout pour cet épisode de Total Botola. Merci Ilyes Bouttahi. Merci à vous. On se retrouve la semaine prochaine pour un nouvel épisode.